اريد ازامط، انتم وياي لو لا؟ يا الله. راسلني احد الاخوة على الفيسبوك، فمن ضمن السوالف يحكي وياي، فقال لي: منو اشجع رجل، بما انه عريفنا المحترم قدمني بعلي بن ابي طالب؟ قلت له: من بعد الرسول علي بن ابي طالب. ما اقتنع، قال: لا، بس الرسول. فظليت احكي وياه، ما اقتنع. قلت له: محمد وابن عم صفاح نفس السيف، محمد وابن عم صفاح نفس السيف، حط شاربهم اول والزلم تنعد. الاسلام انتجى بعصة رسول الله، محمد بالحرب ما ياخذ اي احد، ونخاه نخاه نخاه. قال له علي: دين الله وبيمناك. وعلي وصاح محمد ابتسم وارعد. علي حتى بطبرة المرحب مساوي. شلون تريد يعني اوصف لك المشهد؟